اعتدت قوات مكافحة الشغب على المتظاهرين أمام مبنى مجلس محافظة النجف بالضرب وأصابت عددا منهم، كما قامت بتفريق المعتصمين من المحاضرين المجانيين الذين خرجوا صباح هذا اليوم وطالبوا بتثبيتهم. ما عندنا كهرباء.